اللي بضحك ولعب معناتها استحفظت على القربج الكل، خليت التار، خليت الفيتوكس، وخليت ال 100 جرام لوز. ما تحب الجو انت راجل، قول هاني عديت شهرين ما عديت لك وكذا، جبت لك 100 جرام لوز وكذا، حاسيلو القربج الكل استحفظت عليه. اي مدام رد لي بالك توا زوز صنادق ويجينا اقتراح كان تخرج ال 75 مليون دخلنا في مشكل. وين نمشيو؟ وين باش تبعث؟ الان ولاية باش تبعث؟ استواء محمد. استواء حما من باجة. ديما احمر انت. ها؟ ها؟ قلت لها خليه في الاخر. قلت لها خليه في الاخر وهي ما حبيتش تسمع الكلام. الله الله يا الله. حم ليه عاطي؟ اسمعني، هو خبر خايب باش نبداو واضحين، اما مش خايب على الاخر. اش معناتها؟ اش معناتها؟ 20 مليون. 20 مليون. باهي باهي، معناتها كان توا تجبد ال 75 ولا معناتها تخيل كان تقعد بثلاثة صنادق 100 جرام لوز فليتوكس وتار، تحطم رقم قياسي عمره ما عملها حد. وين نمشيو؟ اسمعني، اجبد لي قربج، مازال عندك هم قربج، تجبد حاجة يهديك. تجبد حاجة. شو مهديه وكهو على ربي. اول حلقة انت باش دخلت زعما. ان شاء الله بالخير. voilà قلت لها اول حلقة باش دخلت، قالت لي ان شاء الله بالخير. ان شاء الله. ان شاء الله بالخير. طبليتها زرقاء وطبليتها زرقاء. صندوقها ازرق. ان شاء الله بالخير. ان شاء الله بالخير. اسمعني يا كاو، بعد لا نحل صندوق بنت المعمل مهدية 22 هيفا باش تتخلى. ليه؟ نهائيا والى الابد للاسف الشديد على برا وسع بالك. اي لو كان تحب تنجم تبدل الصندوق وانت يديلك ملك دار مبيد حشرات 5 ملايين و75 مليون قاعدين يدوروا بين الاربع صنادق هذوما. c'est stressant بالحق. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Oui, oui, oui. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. 5 دالي باش نرجعوا للحماسه، حاسه في 100 جرام، خرجت 100 جرام لوز. والله قلت جبته من عندها. خرجنا خلينا formidable نسيت سمعت. Formidable. شنو نعملوا نبدلوا ولا لا؟ Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. 2 secondes. ها؟ 2 secondes خليني 2 secondes. C'est formidable. Je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas elle, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort. نقبلوا ولا لا؟ نقبلوا تغيير الصندوق نعم ام لا؟ لا نرفض تغيير الصندوق. ترفض تغيير الصندوق. باهي. اعطيني صندوق. خليني. اي اعطيني صندوق. وين نمشي؟ توكلوا على ربي، نحلوا 9 سيدي بوزيد. 9 سيدي بوزيد. هذا الصندوق اللي كان قدام. هذا الصندوق اللي خرجت به. الله. اي توا سامح، ما هو كي تعمل حاجة يا تعملها بالكدا حتى الاخر، يا ما تعملهاش، يا كيف تبدل directement تمشي تشوف اش فيه، يا تخليه حتى الاخر، مش تجي تعمل حاجة بين وبين. توا انت خليته، علاش ما كملت خليته حتى الاخر سامحني؟ ولا كان ولا logique تقول كيف حب نبدل، نحب نشوف انا شنو الاستراتيجية نتاع ال banquier معايا، donc dès que نبدل من الاول نحلوا على بكري قبل ما تفلق 300 والمليار وكذا وكذا، تبدل من هنا تمشي directement تشوف من هنا، والا كيف تخليه حتى الاخر. انت عملت حاجة نتاع intermédiaire نتاع بين وبين، عادتي مشيت معناتها في اللي في مخك انت، مش في اللي في مخي انا. ما خممتش حسيت باش تقعد في وضعية sympathique على الاخر معناها. يا رب تقعد في وضعية sympathique على الاخر. علاش قلبي يطيح عليها؟ علاش؟ معناتها انت من اللي خرجت وانت تقول لي خايفة من الفيتوكس، هو الفيتوكس كان قدامك وفات. الحمد لله. معناتها الفيتوكس كان قدامك وتقول لي انا خايفة من الفيتوكس، فيتوكس، والفيتوكس هو قدامك، شو محلاه؟ عملت لي قوس قزح هذيك ازرق اصفر واحمر. الو صار ابرك من الفيتوكس صح؟ باهي البنكة تقترح عليك وانت تجيلك ملك، لو كان تحب نجم تبدل الصندوق. برعت يقول لي نمشي نروح للدار ونرجع. والله بالحق. نمشي نروح نوصل للدار ونجي باش تخمم يلزمك 7 سوايع اخرين. هي برا راي. Bon en général 5 نحب وين كان numéro. الحمد لله خرجت الفيتوكس اللي جبت فيه ما يسالش، مش مشكل، مفيد فيتوكس لا. نرفضوا تغيير صندوق. نرفضوا تغيير صندوق. نرفضوا تغيير الصندوق. به تو خلينا خاطر عندنا تليفون راهو من بعد، عندنا تليفون واحنا داخلين في سلسلة. Bon عندنا تليفون توا بقطع النظر، تو من بعديك نشوفوا واش عندنا لهنا. المفيد كيفاش باش نقعدوا، فما فرق كبير. خلينا نقعدوا بطار 75 ولا 75، ما نحبش طار. لا والله عاد ابرك من اللي تنحي 75. اي c'est vrai ياك هو شنو. لا توا يا نحي الخمسة، حتى الخمسة c'est bon شنو. لا بالرسمي حتى كانت نحي الخمسة بالمريقله بالدا. وين نمشي؟ وين نمشيو؟ تطاوين 7 ولا قابس 19؟ تطاوين 7 وعلى ربي encore يا رب يا الله ان شاء الله. ربي ما يطيحش قلبي. ما يسالش يا ربي. أقوى أقوى أقوى. الحمد لله. البنكة تقترح عليك وانت تجيلك ملك، لو كان تحب تنجم تبدل الصندوق. Merci merci. شنو نعمل؟ يا سلطان يا محمد يا اخي، صديقي بالكدا زاد محمد. اني رفضت من بكري، alors نرفض سي اني. نرفضوا تغيير ان شاء الله الصندوق. عملت حاجه، مش مشكل. انتوما عملوا لي برافو. انتوما. اسمعني، juste فيسع فيسع بيع وجاله. Logiquement البنكاجي متاكد هو انك باش ترفض، logiquement معناها بال logique هكا ولا لا؟ نتصور بك. ها؟ نتصور. المبلغ 5 ملايين فلوس. Oui, c'est pas grave، المفيد نحينا الفيتوكس.